الكون والكون المضاد. الكون بدأ من نقطة أو من منطقة صغيرة جدا ثم انفجر وأخذ يتوسع على هذا الشكل المخروطي. كل الكون مجمع بقاعدة المخروط، وهنا لا يوجد لا كواكب ولا نجوم ولا مجرات. لماذا؟ تقول وكالة ناسا حاليا أن الكون هو مسطح. إذن الكون مجمع في قاعدة هذا المخروط ويتوسع بكل الاتجاهات. يجب أن يكون هنالك حاليا كون آخر مضاد. لماذا؟ قال تعالى: يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب. كل إنسان فينا عنده كتب، ولكن كل شخص فينا لم يجرب هذه التجربة. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب. إذن الكون حاليا دار دورة كاملة واقترب من إكمال الدورة. هنا احنا تسنى لنا التمكن من إيجاد بعض الأشياء المبسطة حتى نجسد لكم ما أتانا به هذا الأخ الفاضل السامع، هذا العالم الجليل اللي أعطانا هذا اليوتيوب، وشفنا من خلاله هذا التصوير اللي ألقينا عليكم منه مشهد بسيط يوضح نظرية أستاذنا وعالمنا الفاضل من خلال الماكيت أي الديزاين اللي جسده من خلال الحركة الفنية الهندسية القائمة على الاشتعال، ورأينا الرسم الهندسي اللي فيه يتم الحركة الميكانيكية الحركية إلى أن رأى من خلالها إنها ستنتهي هكذا، ولكنها ديمومة عندما يلتقي بذات الميقات ويبدأ من جديد كما ذكرنا من خلال الديمومة. فجسدنا هذا الشكل بالشكل المشابه لأستاذنا وعالمنا الفاضل الدكتور فيما يسمى علم الطبولوجيا. وجد لنا هذا الماكيت أي هذا الديزاين كمقياس يوضح النظرية بمبسط، ورأينا المعادلة من خلال البحث اللي وجده على اللوحة المجاورة اللي وضح فيها هذا المقياس القائم على ما يسمى الكون والكون المضاد، اللي احنا جسدنا مقياسه الذري اللفظي كمقياس نقيم عليه من خلال نواة الذرة النشأة الأولى، هذه الدائرة اللي في المنتصف اللي تسمى الدائرة الميتة أي النقطة الميتة، أي بداية اللانهاية اللي بها الموت من خلال استئصال الشخص من إحياء إلى إحياء، رؤية بمقياس ذرة لرؤية بمقياس أولي مئوي. إذا ما رأناش الذرة نرى المئوي إزاي تعمى أبصارنا، فهنا نرى البرق لنا مقياس كنص آية عظيمة قرآنية تنص علينا أن النشأة الأولى كما بدأ الخلق يعيده. هنا بنرى الدائرة المغلقة في المنتصف، عندما وصف لنا الحركة وصفها لنا هكذا أنها ستتقابل وتتلاقى هكذا وتعود إلى نقطة الصفر. هكذا تكون الحركة الذرية مع مراعاة ما يسمى قانون الطاقة الثابتة. الذرة اللي هي كان فيها هذا الشكل وبشكل ذرة قبل أن يجسم بشكل هذا الرقم السباعي حتى يكون لنا دليل على السبعة أيام مفتاح السبعة مثانة، بتبدأ بالسبعة سماوات عروج وسبع أراضين درك. بنرى أن نواة الذرة عندما يحاط بها ما يسمى هواء يحملها، بيكون هذا الهواء له حيز بشكل كروي، ونواة الذرة
تشكل الوسطية اللي من خلالها هيتم ما يسمى الانشطار الذري، اللي هيبدأ من المنتصف اللي احنا واقفين عليه، وجسده لنا مقياس ويشكل الوسطية، لأنها البداية منها خلقنا وإليها يعيدنا كمادة، ونعرج مرة أخرى أي تارة أخرى روح وملائكة. روح الدرجة العلمية، ملائكة تنعم من خلال ما رأت، من خلال تجسيم هذا العلم بالشكل العلمي القائم على معادلات كونية تنتهي بالنسبية، ومن خلال قانون المتشابهات القائم على قانون له ميقات زمني وذري، من خلاله نرى بعد القطر الكوني، وجعل لنا الذرة مقياس. فمن خلال هذه الذرة النقطة الميتة عندما انفجرت هكذا، انشطر بشكل عمود ممدد، بشكل عمد ممدد، أنجب 7 سماوات و7 أراضين. هذا ما يسمى الكون والكون المضاد. الكون اللي حسناه كذرة مجسمة، والكون المضاد اللي وندرس في علومه من خلال علم قانون المثلث الكوني العظيم. فعندما نرى هذا المجسم، قبل أن يجسم كان يشكل ويجسم فيما يسمى نواة الذرة. ونواة الذرة عندما نراها بالعين المجردة قبل أن نخلع نعلينا ونراها عن بعد من خلال المقياس الكوني، تكون لنا الذرة الذرية اللي تسكن لوقح الرياح مقياس وحقل تجارب بداية اللانهاية، مع مراعاة النسبة والتناسب حتى لا يتصدع الآخرين بقانون والذين يمشون على الأرض هونا ويجربون هونا ويعلمون هونا. أصلا مش ترسانة ولا عافية ولا لسنا قادرين، وظنوا أنهم قادرين عليها. من نحن حتى نصل إلى هذه القدرة اللي كانوا من سبقونا عليها؟ يكون لنا مقياس مر عبر ثم هذا الخياط اللي بنجسم فيه ونشرح فيه على ربابة. هذا هو الموضوع، ليس إلا يا إخواني يا أهل المثلث الذري. فعندما نرى نواة الذرة بنرى أن لها قطر يشكل غلاف جوي بشكل هواء. عندما نقيس الكتلة نجد كيلو وبنوضع له باراشوت. هذا الباراشوت يكون بمساحة وبمقياس قادر على حمل هذا الكيلو. علمنا أن هذا الكيلو يعطينا مقياس كغلاف جوي. هذا الكيلو بما أنه يشكل الكون والكون المضاد، والحمد لله أحسنا هذا الكون واستشعرناه، فبيشكل لنا مقياس نمسكه يشكل الذرة. هنرى من خلالها هذا المقياس العظيم قبل أن ينشأ، حتى نكون قادرين على ضبط المعادلات النسبية الرقمية. فعندما وضعت هذه النواة بشكل زوجين رتق زائد ذرة نار، شكلت نواة في المنتصف بشكل كروي به 3 ذرات يدور بشكل دائرة مغلقة بشكل أهلة تلاحق بعضها وبعض، إلا أن يوجد ما يسمى عنصر ثالث
أدى إلى فتحهما، أدى إلى حركتهما، لأن عندما يتجاذبا يؤدي إلى فتحهما، مما يؤدي إلى حركة دائمة، حراك بقانون حميم، تعني حراك كوني عظيم، حراك كوني. ميم الدائرة المغلقة تشكل رقم 5 اللي بتنجب هذه الذرات، ويكون لنا النجم جمع نجوم مقياس، دلنا أنها تتكاثر ويكون لنا البشر مقياس، لأننا خير مقياس يقاس ويقيس، لأنه خير مقياس يقاس وخير مقياس يقيس، وبناء عليه نتكاتف ونتكامل. لا أدعك في شيء وجب علي أن أريك إياه حتى تضبط، كما أعلمنا من أرشدنا بالنصيحة وعلمناها، ومن خلالها نذكر صاحب النصيحة وصاحب المقياس، لأن العلم لا يحتكر. وبناء عليه أنا ما كانش واجب علي أعلق على موضوع زي ده نهائيا كل وجزئي، ولكن عندما أتى لي من يشكل لي نفسي وهم الشعوب والقبائل بهذا اليوتيوب، وصفوة الشعوب والقبائل اللي بيبحثوا عن علم وينقبهم ويتعلموا، عندما وجدوا هذا الشيء أعطونا إياه، ولا بد أن نكون فيه حاكمين ودالين بقانون فرض كفاية، والكل أخوة حتى نتحد ونكون خير وجهة وخير شاشة تلقي، لأنكم خير من يلقي، ولكن مع مراعاة وضع تحديد المعادلات الدالة على الكونيات المسمى بأحياء كونية. لأن إذا كانت الذرة لنا مقياس فلا نضل ولا نضل، لأنها عد غنمك يا جحا بالمصر. فعندما كانت هذه الذرة تشكل لنا النقطة الميتة بهذا الشكل تعطينا صفر. هذا الصفر قبل أن ينشأ صفر مما يتكون من مادة تسمى رتق، وهذا الرتق يسمى راكد إلى أن يترتق من خلال المقياس المجهري والزمني. المجهري ترى وتقيس لهذه الذرة الزمن، مع إنها حركة دائبة أي مترتقة دائمة لمن يتدبر ويقرأ، لأنه بداية اللانهاية وضع للتدبر وللعلم وليس للإيقاف، لأنه لو وقف ينهار عرش الرحمن من الآخر، حتى تعي أنها وضعت للأنام للاستراحة بميقات مثلث 60-70 فوق 70 ضيف. في 60 فوق 70 مثلث ده عايز تعمل فيه إيه يا عم هلال؟ تقوى الله بالاتحاد العلمي المؤدي للاتحاد الاقتصادي، المؤدي إلى الاتحاد النهضوي، المؤدي إلى الاتحاد الصناعي، المؤدي إلى التكتل كما الحديد. يكون لنا آية مقياس اليوم الخامس. فهذه الذرة الحديدية عندما استوت مما يسمى دائرة مفرغة، لواقح رياح لا ترى تسكن الهواء. العين المجردة غير قادرة على إبصارها، لأن العين المجردة وضع عليها مقياس يجد من خلاله ما يسمى ميكروسكوب يرى ما بعد، ومن خلاله ما قبل، من خلال أقمار الصناعة. فعندما تكونت هذه الذرة من لواقح الرياح الدائرة المفرغة وأخذت أمر التكوين بمصطلح كن،
حتى نعي الكيفية القائمة على ذات الكنانة. أرض الكنانة نواة الكون، كن، لأنها رأس المثلث، ورأس المثلث لمن سبقونا بالإيمان واللاحقين مقياس، ونحن بينهما محاسبين على ما نفعله وما سنفعله وما فعلناه، ووجب علينا أن نتوب إن علمنا أننا مخطئين، لأن الإصرار على الخطأ يولد الكفر، وهذا شرك بين، والعالم الآن يعي ما تقول الناس، لأن فقههم رب العرش العظيم عندما ضلناهم نحن، فيعوا الآن ما يسمعون، وبناء عليه لا نريد أن يظهر شخص يزعل منه ناس، فنصحح له من خلال هذا المقياس الكوني النسبي الذري القائم على زوجين متشابهين متنافرين، زوجين الرتق زائد رقم 3 حتى يكتمل المثلث، ذرة النار اللي هتؤدي إلى انشطار هذين الزوجين وحراك بداية اللانهاية من خلال العلوم الذرية اللي ألقتها من قبل، وكيفية مباركتها، وأن هذه هي نواة حمل عرش الرحمن، لأن ما يحمله هذه السبعة اللي بها 8 أبواب، وما أدراك بما أعلاك وما خلفك، وخذ 70 مقياس أولي حتى تعي 70. 7 يليها أصفار من اليمين تنتهي بالميسرة، 1 يبدأ أصفار من اليمين ينتهي بالميسرة، 2 تبدأ بصفر من على اليمين ينتهي بصفر على الميسرة، هكذا تكون النواة الرقمية واللغوية من خلال توصيف علوم هذه النواة الرقمية اللي تشكل لنا تكامل نواة المنظومة الرقمية، وهي اللبنة الأولى للمنهج الدراسي العلمي، المنظومة العلمية، أي تكامل نواة المنظومة الرقمية، اللبنة الأولى لما يسمى المنظومة العلمية. فعندما تم الانشطار الذري هنا علمنا كيفية تجمع الذرة من لواقح الرياح كدائرة مفرغة تحملها لواقح الرياح، صارت مادة، بعدما أن صارت مادة أتى بما يسمى النار اللي ستؤدي بفصمهما، واعلم أنه يأتي بكل هذا وهذه القوانين وهذا العلم وهذا الكون المقدس في أقل من برهة عين اللي هي مقياسها برقة عين، برق البصر. كن يقام هذا الصرح العظيم اللي به أيام ومقاييس وحركة كونية عظيمة لا يعلمها إلا الله، ثم عباده الصالحين التائبين العالمين طالب العلم والمستعانين أمثالنا بالعلم من أهلنا المشاهدين والعلماء والحكام والوزراء، ومن الذرة حتى المجرة الكونية. نحن يأتينا النصيحة ونعمل بها ولا حرج، لأنه هذا هو المقياس، وبناء عليه لا حرج، لأني أحبكم في الله وعايزك تغرد بالشكل اللي أنا شفته في سماتك اللي أعلمها من الله، ولكن وجب علينا ضبط المعادلة النسبية المؤدية للاختراق الكوني لما يسمى المعادلة الكونية، اللي من خلالها يكون الاختراق من خلال علوم نواة الذرة
القائمة كنواة مغلفة بقطر رياح له بعد. عندما تقيس البداية والنهاية ترى الأرض في المنتصف، لأن عندما انفجرت هذه الذرة أنجبت هذا الشكل كما تفضل أستاذنا الفاضل العظيم. أعطانا هذا المقياس وكان خير دلالة للثبعة التي ترتقي 8، وفي المنتصف نواة الذرة التي تعمل بشكل حركة كونية دائمة، حركة اسطوانية زمنية دالة على حركة ذرية عمودية لها بعد زمني من خلال ما قسنا بعد القطر اللي يحمل الكيلو بشكل تحديد نسبه بهذا الشكل يرتقي أو أقل أو أعلى حسب نسبة غاز الهيليوم اللي في البالون اللي هيحمل هذا الكيلو يعطينا بعد. وإن كان البعد نعي أن هذا البعد سيعطينا هذا الشكل يقف دون أن يمسه أحد، لأن يوجد هنا أسباب تحمل هذه الأسباب. عندما نرى بعد القطر نرى أن هذا القطر يشكل هواء يحمل نواة هذه الذرة الدائمة المتجددة من خلال الحركة الأسطوانية تأتي بالنهار بداية اللانهاية والليل بداية اللانهاية والعروج الضوئي والذري، وهي بداية المقياس والمغذية والمنجبة والمشكلة ثم الخياط اللي من خلالها ينجب وتنجب هذه العناصر الذرية المسمى بمثلث زوجين الرتق زائد ذرة النار اللي تكمن فيما يسمى بالحرارة. يبقى هنا أعطانا هذا المقياس بهذا الشكل، هو حسبها أستاذنا الفاضل أن كلها أجمعها ستدور بهذا الشكل من خلال نبأ حدث كوني يسمى حركة كونية طبيعية وهزات أرضية، حتى نعي لما الزلازل بنرى أنها طاقة تسمى مختزنة، وأدت طاقتها إلى انفجار أدى إلى زلزلة القشرة الأرضية، لأننا لا نعي كيفية استخراج هذه الطاقة بعد حتى تثبت من خلال العلم، حتى تخف الزلازل من خلال العلم. إغشاء الثياب لا يجدي نفعا لأنه لا يفيد من قبلنا ولا من بعدنا، ولكننا مقياس ولا بد أن نكون من خلاله خير مقياس، لأنها بداية اللانهاية. عندما نعي الكيفية أي الحركة الأسطوانية القائمة على ذات عروج الذرة والبعد الأسطواني الزمني الدال على البعد الأسطواني بشكل عمود ممدد يشكل ظل ذي 3 شعب الكوني بشكل حركة تدور في فلاه الرحمن على اليسار، حتى نعي كيفية الحركة حول الكعبة ولماذا على اليسار. نتدبر المشي حتى نتدبر الرؤى. المشي مشينا على اليسار، عندما علمنا مشي اليسار رأينا رؤية العليون لأهل اليسار ورؤية أهل اليسار لعلون، وكيفية القراءة من خلال الحجاب الحاجز وما أدرك بين عليون وعليين. فمن خلال هذا المقياس بنرى أن هذه الذرة عندما انشطرت أدت لإنجاب ما يسمى كون وكون مضاد. الكون المحسوس اللي يشكل الذرة المجسمة، والمضاد اللي هو لسه بنتعلم علومه ويشكل تنافر عناصر كونية أثار الانفجار اللي أنجب طاقة تسمى الضغط الكوني اللي هي في ذاتها أنجبت ما يسمى تنافر، لأن لكل مقياس مكيال.
وبناء على هذا المكيال وضع للدوام يوم بداية اللانهاية أيام، وابدأ ب1002 و11 يوم، لأنه مقياس الفجر الأعظم ويشكل لنا سيف التاريخ. وبناء عليه نحن نوضح فقط حتى لا نريب الناس أن الأرض سيأتي شمسها من مغربها في 21/3 وإنه السبب كذا وكذا وكذا وكذا. لا، هو هنا فيه معادلة ممكن تخلي العالم قاعد في بيته في رعب، ولأن بها غلطة بسيطة، ولكن المعادلة الكونية سليمة. ولكن هنا يكمن اللغز في المقياس الذري المجهري، وليس الميكروسكوبي أو قمر صناعي، ولكنه نسبي، يعني له أرقام نسبية لكل ذرة إن كانت ذرية أو ضوئية أو زمنية. فهنا رأينا في سيف التاريخ رقم 1 الذرة الزمنية، النشأة، نشأة اليوم اللي هيشكل رقم 1 التاريخ الأول. أول يوم يشكل بداية اللانهاية، أيام متشابهات وغير متشابهات. متشابهات عندما نصر على عملنا ونتمادى فيه، وغير متشابهات عندما نعقل ونتوكل. هنا علمنا قانون هذا وذاك من خلال قراءتنا لهذا القرآن العظيم، اللي يعلمك ما يكمن في نفس هذا الظل من وقح رياح مخلقة وغير مخلقة تكون لنا مقياس. وبناء عليه بوضح بالشكل الممل حتى أخي الفاضل يعي أننا أحب في الله وأطيل له حلقة تقتني كنوز ومعادلات علمية يعيها هو وأهل هذا العلم المسمى بالطبولوجيا، إلى أن نعي التكنولوجيا والميكانتولوجيا وعلم اللوجيا، وسيبنا بقى من فوبيا وخلينا بقى على اللوجيا، ما نتفق بقى على مصطلح علشان نعرف كيفية التعامل في عالم اللوجي اللي مقياسه الذري اللغوي اللي احنا انجبناه لوجيا، فنتعامل بلغة أنفسنا القائمة على الموقع الآن حتى نعي كيفية التفاهم القائم على الطبولوجيا، تكنولوجيا، ميكانولوجيا، كونولوجيا، ذرولوجيا، كارولوجيا، فرولوجيا. نعيش بقى في اللوجية كده بذرة نور بشكل علم يعي إلى أين ويعي ما يسمع، ويكون له مقياس يعي كيفية وزن الأمور وكيفية التصديق ببرنامج صدق أو لا تصدق، ويكون لنا مقاييس. وبناء على صدق أو لا تصدق فيأتيك عالم كوني ذري تخصصه علم المثلث الكوني، أي قانون المثلث الكوني اللي أنجب بقى قوانين كونية بحتة، حرفية ورقمية. حرفية مصطلحات لفظية أي مسميات، ورقمية لها معادلات نسبية. وبناء عليه نوضح حتى لا يهرع الناس وتعي أنها معادلة خاطئة بسيطة، ولكن كله تمام وكله شغال تمام كما ذكرنا، ولكن ينقصنا التفاهم على هذه المعادلة من خلال العلم اللي يشكل خير حجة، وليست على تنبؤات، بل تكون على معادلة. أنت عادلت، ولكن عندك في المعادلة معادلة بسيطة اللي هي معادلة
للفهم، ولكن المصطلح واحد، ولكن قائم على زوجين حتى لا نقع في الأزواج بقانون المتشابهات الغير دالات، لأن لا يوجد لها مقياس، ونرى المتشابهات الدالات لأن لها مقياس من مثلث نواة الذرة لوقح الرياح حتى المجرة الكونية، ونتعاون على بر الأمة وتقوى الله فيها من خلال النصيحة. ويا أخي أشكرك على ما تفعل، وسيب ما تفعل حتى ما تفعله يعيه الجميع من خلال الصوت وليست الصورة. تقوى الله ولا تستعمل الأمم حتى وإن كنتم خلف الكواليس. فهذه الذرة الذرية عندما انفجرت أنجبت 7 و7. عندما استعان برب العرش العظيم ثم الآية طواها طي السجل للصحف، هكذا تسكر على صابعنا بالمصري كده، يبقى أنا قفلت على صابعي بالمصري، ولكنها هكذا كانت هكذا صفر، ورأينا مما تكون. انشطر هذا الصفر أنجب 1 يشكل لنا 7 و7، كون وكون مضاد، كتلة ولها حيز يشكل لنا رياح تحمله، وأعطانا ال1000 مقياس. فنواة الذرة هي اللي بتدور هكذا، دون أن تقفل كلها هكذا، لأن عندما تقفل هكذا تقفل الصحف اللي بنقرأ فيها إحنا، ولكن صحفه هو تطوى من خلال التاريخ الميلاد وتاريخ الوفاة وما بينهما. ماذا تدبرت وماذا قدمت وماذا نصحت بماذا؟ فمن خلال هذه النصيحة بنرى أن التجوال الذري يدور من خلال الغلاف الكوني اللي بشكل رياح في المنتصف البقعة المباركة الأرض اللي تشكل لنا وسطية هذا الظل، أي هذه الظلال. فيليها أعلوها ظلال وأسفلها ظلال. عندما تعود كما بدأت انهار ما يحمل العرش، لأن ما يحمل 7 وبهم 8 إلى أن تعن 7 مقياس و8 مقياس، وكما ذكرنا من 1 له مقارب أخرى وال2 لها مقارب أخرى، لأنها تشكل نواة قوانين ومنها ننطلق، وبناء عليه لابد من العودة إلى 1 حتى يهدينا إلى رقم 1 المسمى بفلق، أدى وأنجب إلى فلك، ونحن كلك. فعلمنا أن عندما تعود هذه الذرة بهذا الشكل، هذا طي السجل أي كتبنا إحنا للصحف، ولكن صحيفته علمنا كيفية طيها الليل يعيده، النهار يعيده، هذا هو الطي. والعروج الذري كما خلقه أول مرة يعيده، لأن خلقه هنا ويعيده حديد، ويعرج الضوء كما قلنا، ويتكتل هذا الوهن الضوئي لمواد حجرية تشكل مادة سوداء ومادة بيضاء. ولنا مقياس الحجر الأسود اللي في بكة الكعبة آية، يكون لنا مقياس أولي إلى أن نعي
أن يوجد حجر أبيض وحجر أحمر وحجر أخضر وحجر أزرق، ويوجد لدينا ألوان الطيف كانت لنا مقياس سباعية 7 و7 أيام دل على 7 أيام وهيهات من متشابهات تكون لك دالة أن هذا ما يسمى عرش الله أي عرش الرحمن. وإذا انهارت منه ذرة واحدة لا تخدم ولا تشغل نفسها بنفسها بقانون التكاثر، حتى أنه الله أكبر الله أكبر لأنه يزداد ويتكاثر، وهل من مزيد؟ لم نرى شيء، لم نرى شيء، لأن ولا أوتينا من العلم إلا قليل. بقدر ما اجتهدنا وبقدر ما تعظم العلم، ولكن حتى تعظم هذا العلم لابد أن يكون له مقياس مبسط من خلاله يحلو لك التجوال بقانون المتشابهات اللي من خلالها تغرد بكاريزمتك الكويسة، علشان أنا كبرت وهكعت وما عادش بقى ينفع أظهر قدام شاشات ولا أتكلم، علشان أنا كده اكتفيت من الله ورضيت بقانون يا أيتها النفس المطمئنة اطمأن قلبي عندما رأيت المئوي والشباب والشيخوخة. الطفولة العشار اللي أنجبت المئوي، والمئوي اللي سيخرج الألفية اللي ستؤلف بين قلوبنا بقانون قلب واحد ورجل واحد. وأنا الأوان ألا يتعجرف على من يريد له الخير كله، ولكن في مجاله، وغير كذلك وغير كذلك، وتأكد أن كله يشكل لك مقياس نواة أنت ستشكل لها العنصر، أبنائك ستشكل لها الشعبة من خلال الميراث العلمي القائم على علم ومعادلات يعلمها هذا الرب أو هذا القائد لهذه الأسرة المخول من قبل ربه بمصطلح الربوبية، يكون له مقياس كرب بيت، حتى نعي أن هناك فرق بين الخالق والمخلوق، وأعطانا الأسماء متشابهات حتى تكون لنا مقياس. هو ده الموضوع، ولكن أنا بطلع من الموضوع لموضوع لما هو فيه معادلات كونية ونسبية يعيها أستاذ الفاضل هذا الدكتور الفاضل، اللي يعني يعلم الله إني أعلم من الله إن الجميع أهل علم. ابدأ بقى بالأعراب وما أدراك، والمرادف ما أدراك، بما معنى وعندما يصلح ما أدراك. عرفنا كيفية دوام هذه 87 من خلال الانفجار الكوني العظيم اللي وجد لنا الله سبحانه وتعالى ذرة مقياس في المنتصف، إلى أن نعي أن الأرض الأخرى لها كذلك سماؤها وأسفلها وهي في المنتصف، والثالثة كذلك بشكل سبحة مفروطة يا سيدي، وتشكل طير وسبحان ممسك الطير. فعندما نرى هذه الذرة بهذا الشكل السباعي والثماني، ويشكل لنا هذا الكون والكون المضاد وما بينهما ما يسمى الذرة الملموسة، اللي ستكون لنا مقياس من خلال البعد اللي احنا ذكرناه يشكل لنا القطر. يبقى الكتلة لها قطر أي حيز غلاف قطري يسكن لواقع الرياح من خلال الحواس اللي هي من خلالها قلنا والمضاد، الكون والكون المضاد. فلا بد أن نرى أن هذا الكون تشكل نواة هذه الأرض. فعندما نرى حركة هذا الكون بشكل فلك، بشكل سبحة، كل واحدة تدور في فلكها بهذا الشكل كده وكده وكده بكل الاتجاهات وكده
كده لما بتدور كده، هنا في جميع الأحوال الذرة في المنتصف عندما تدور كده تراها تدور حول نفسها من خلال غلافها الجوي، وهي تشكل النواة في المنتصف المؤدية للتكاثر. فعندما وجهة النظر جابها كده فما خدش باله ان هي ما بتجيش كده، ولكن كده بشكل كده، تصحيح وجهة النظر كده، لأن لها محيط كوني في هذه الرياح وهي في المنتصف، وهذا المحيط به 4 أيام ابدأ بها يومها 24 ساعة، أم الأزواج 12 ليل و12 نهار. 2 القمر يكون لنا ميقات هلال المثلث ومثلثه 30 يوم، والثلاثة تعني المثلث والصفر مثلث نواة الذرة. الشمس عام، القمر النجم جمع نجوم 1000 عام. وهذا اليوم هو اللي يشكل لنا الساعة الحركية الذرية الكونية بما يسمى أحياء كونية، منها البشر عنصر، منه تكلم ومنهم لا يريد ومنهم من لا يعقل، ومنهم يقول لك هو فيه ايه؟ اقول له في زلابيا ال5 بسيل وليها قانون اشتغل في سوق الزلابي. فبناء على هذا اللف والدوران بقانون الموقعة القائمة على الكر والفر، واللي يلحق إعلاميا واللي يدعمه إعلاميا، واللي ده البساطة ستنجب أعظم الأشياء من لا شيء. واعلم أن في نواة هذه البساطة علم وأجهزة وعلوم وعلماء وأخوة وأصدقاء ودكاترة وعلماء وماء وفأفاء وتأتاء لا يعلمهم إلا الله، ولا يريد منك يا أخي اللي تحسب أننا نريد أن تشبه لك، فأنت الذي تريد، ولكن لا تعي ماذا تريد من خلال ما ترى وتسمع. ولكن أقول لك ابدأ بأوبرج عله أن يكون لك من الناصحين ويكون لك مقياس الذرة الأولية. فالذرة بتدور بهذا الشكل كنواة في المنتصف، بتدور بهذا الشكل. عندما دورها بهذا الشكل اتقفلت بالشكل المصري اللي قلت قفلت انا على صبعي، لانها نبدا للعنصر الذري ده هذا الخسوف. ولكن اعلم انها حركه كونيه منجبه ومتكسره من خلال الحركه، اي الكيفيه اللي هي اما بتدور كده هي بتدور كامله بغلافها، ولذلك ترى الكواكب تدور من حولها وهي متأثرة بالحركة الكونية، تدور حول نفسها من خلال الحركة الأسطوانية المنجبة للزوجين النهار والليل. وكان لنا النهار مقياس أولي لأن الليل مقياس أولي لأن النهار أعطانا له مقياس الذرة اللي سنرى من خلالها ونمشي فيها، وتكون لنا مقياس وتسمى الذرة الضوئية. وجسدت وإذا الشمس قورت وتدور في فلكها وفلكها وفي فلكها وفلقها، والقمر يدور في فلكه وفلقه، والأرض تدور في فلكها وفلقها، والنجم يدور في فلكه وفلقه. وبناء عليه بتدور هذه المنظومة ليست بهذا الشكل طي السجل للصحف، ولكن لابد أن نرى أن هذا طي السجل للصحف بني البشر بني الإنسان، ولكن طي السجل للصحف لرب العرش العظيم عندما تدور دورة كاملة هكذا بهذا الشكل تعطينا 12 ساعة، تأتي هكذا تدينا 12 أخرى يبقى هذا 24، وبتدور هكذا تعطينا 12 ساعة، وهكذا تعطينا 24. وبناء على هذا المقياس له غلاف جوي يقدر بالنجم يسمى بيوم الله ال1000 عام. فرأينا الآن كيفية الحركة الذرية من خلال الماكيت أي الديزاين اللي وضعه دكتورنا العزيز، وكيفية الحركة الذرية من خلال هذا الماكيت اللي وجده كمقياس وبعد 101% بحت،
ولكن ينقص الكيفية أي الحركة القائمة على ذات هذه المعادلة حتى نعي أنها هكذا تدور بالشكل العمودي من خلال حيزها وغلافها الجوي، واعلم أنها متساوية الأضلاع بشكل كوكب، إلى أن تعي أنها بشكل سبحة مفروطة ونرتقيها من خلال العروج والدرك، ونعي المعادلات اللي من خلالها بنعرج وندرك حتى نعي الحركة. لابد أن نعي أنها اسطوانية تعطينا الزوجين المشرق والمغرب، وعمودية تعطينا يوم الألف حتى نعي الكيفية الزمنية الاسطوانية والذرية المجسمة بشكل أرض، والجسم المضاد اللي أنجبته ما تسمى مادة التنافر، اللي هي من ما أنجبها أيضا الانفجار الكوني، أدى إلى إنجاب هذا المصطلح. الانفجار أدى إلى ما يسمى التنافر المسماه بالعلم الحديث أيضا الجاذبية، أدى إلى تجاذب كل عنصر بذاته، ومن خلال هذه الجزيئات بيكملها من بعضها، والأرض هي أم ومغذية لهذه النواة حتى تعمل بهذا الشكل بشكل دائم اسطواني وعمودي، عمودي بشكل ذري له بعد، ومن خلال القطر متساوي الأضلاع القائم على المعادلة اللي قدمها دكتورنا الفاضل، وبارك الله لك فيما قدمت لنا وعليك في نصيحتنا، وشكرا. عاش اللي قال الكلمة بحكمة وفي الوقت المناسب.